معكم كيتي وكورومي. حضرتا إلى حفلة ذات رقابة صارمة على المدخل. يسمح فقط لحوريات البحر بالدخول. من المهم أن يكون لديك ذيل لا أرجل. إذا كان لديك ذيل فأنت ستدخلين عالم حوريات البحر الرائع. لكن كيتي وكورومي فقط هما من دعيتا إلى الحفلة، لكنهما لا ترتديان ذيولا. لا أستطيع السماح لكم بالدخول، لديكم أرجل. أنتم لا تلبون قواعد اللباس. كيف هذا ممكن؟ أريد الدخول إلى الحفلة. حسناً، يمكننا حل المشكلة. سأعطيكم ذيولاً لليلة واحدة، لكن قبل ذلك عليكم اجتياز جميع مراحل التحول إلى حورية بحر. أتساءل ماذا يوجد بداخل الصدفات. لنلقي نظرة سريعة. كيتي افتح يا ولن. واو يا إلهي، هناك أصداف أصغر بالداخل. أتساءل ماذا لدى كورومي. لديها أيضاً 3 أصداف أصغر. لنفتح واحدة. لماذا أحتاج إلى ذيل ورقي؟ أحتاج إلى ذيل حقيقي. أعتقد أن ذيل الورقي يحتاج إلى تزيين. لنجرب. واو، انظري، سيكون هناك شكل حراشف. إنها تلمع بشكل جميل. رائع، يعجبني. الآن سأضيف بعض اللمعان. يا له من بريق. هناك شيء ما ناقص. ماذا يجب أن أضيف؟ حسناً، شريط صغير لن يضر. أريد أن نلصقه بذيلي مثل التنورة. ما هذا؟ كورومي، هذا كله بسبب علب بخاخة لخصتك. آسفة كيتي، أريد تلوين ذيلي. الآن سترين ذيلا جميلا جدا، سيكون بلونين. والآن أضيف قطرات بيضاء. هيا بنا. واو يا لها من روعة. ذيلي يبدو كالفضاء. الآن أحتاج إلى فرش أصغر. أجل، تماما مثل هؤلاء. بها يمكنني رسم صورة جميلة. واو رائع. الآن أضيف ثقوبا وسلاسل مختلفة. يا للروعة، انظروا. كان ذلك مثيرا للاهتمام. ذيلي أروع من ذيلك بالتأكيد يا كيتي. هذا رائع، لنجرب. يعجبني. أريد أن أجرب ذيلي أيضا. ملون للغاية، يناسبني تماما. يا لها من إطلالات. أصبح لدى كيتي وكورومي ذيولا جميلة جدا. لنرى ماذا يوجد في الصندوق التالي. لنفتح. هناك مقص وحبل. لماذا نحتاجهما؟ هذا غريب. كورومي، ماذا لديك؟ أنا لدي مقص وقماش أسود. خطرت لي فكرة. سأصنع بلوزة رائعة من هذا. الآن سأقص كل ما أحتاج لبلوزتي المستقبلية التي تتناسب تماما مع ذيلي. كورومي، كوني حذرة، كل شيء يطير نحوي. كيتي، أمسك المصاصة ولا تزعجينني. ماذا؟ أعجبتني. علي التفكير بشيء لارتدائه. لنرى ماذا يوجد في خزانتي. يا له من فستان جميل، لكن ليس فعلا. ماذا لدي أيضا؟ هذه صديقتي. ماذا تفعلين هنا؟ أنا أبحث عن زي جميل. أجل، أنت بحاجة إلى المساعدة. أعرف ماذا يمكنني أن أفعل لك. هذا سوف يناسبك. لا يعجبني. إذا ما رأيك بهذا؟ ربما هذا. هل أعجبك؟ أنا سعيدة جدا لك. سأذهب لأرى كورومي الآن. كورومي، انظري إلى قميصي، لا تغاري مني. أنا انتهيت تقريبا. كل ما تبقى هو تركيب هذه الثقوب. والآن علي تغيير ملابسي بسرعة. سأعود خلال ثوان. أنا متحمسة أيضا. ماذا يوجد هنا؟ يمكنني صنع بعض الأصداف اللامعة للتزيين بها. ألصق ورقة لامعة على الصدفة وأزينها باللؤلؤ. واو، ما أجملها. سأعلقها على كتفي. رائع.
أنا أيضا أحببت الإطلالة. بقيت صدفة أخيرة. من سيفتحها؟ أوه، فازت كيتي. أسرعي وافتحي. ماذا بقي لك لتصبحي حورية بحر؟ يا إلهي، ما هذا؟ ماء؟ كان ذلك مضحكا. هيا نرى ماذا لدي. أفتح الصدفة. هناك ماء أيضا. لا أحب أن أكون مبللة. لقد خرب مكياجنا. علينا إعادة وضعه. يا إلهي، ما هذا؟ حقيبة مليئة بالمكياج. من هو المكياج الذي يجب أن أضعه؟ يا إلهي، حقيبتي مليئة لكن عليها قفل. كيف أفتحها؟ أعرف ما العمل. أظافري سوف تساعدني. إنها حادة كالشفرة. وهكذا أستطيع برد القفل. أفتح. واو، الكثير من المكياج. أنا محظوظة جداً. هيا بنا نضع القليل من المكياج. سنبدأ بظلال العيون. ستكون جفوني وردية اللون. ثم سأضع بريقاً لامعاً. رائع. علي تلوين كلتا العينين. بعد ذلك سألصق أحجار الاسترس. أحجار الراين. كورومي، كيف الحال لديك؟ أنا أضع مكياج عيون أيضاً، لكني لا أفهم لماذا أحتاج السمكة. حسناً، سأحاول وضع ظلال العيون عليها. الآن أمرر السمكة على وجهي هكذا. انظري، لدي حراشف بنفسجية اللون حقيقية على خدي. إنها جميلة للغاية. سأكل السمكة الآن. ماذا فعلت؟ أكلت السمكة؟ لم أستطع المقاومة. أوه، إنها غريبة. حسناً، سأستخدم قنديل البحر اللطيف هنا لتلوين شفاهي. أوه، كان ذلك رائعاً. يا لها من فكرة مذهلة. كيتي، سيمنحك قنديل البحر هذا شفاها جميلة. حقاً؟ نعم، أريد. أعطني. لقد صعقني بالكهرباء. يا إلهي، كورومي، لقد خدعتيني. هيا كيتي، إنها فقط مسحة. أمسكي أحمر الشفاه الحقيقي. هذه مسألة مختلفة تماماً. سأضع أحمر الشفاه. يا له من لمعان. الآن علينا تصفيف شعرنا. سأجهز أدوات تصفيف الشعر. سأمشط شعري. يجب أن يكون أملساً ناعماً ومستقيماً. وأنا سأجعد شعري. وأنا سألف شعري على شكل كعكة. هيا بنا نرى. واو، تسريحات شعركم مذهلة. حتى أنكم أضفتم بعض الزينة. تبديان كحوريات بحر حقيقية الآن. الآن يمكنكما بالتأكيد الانضمام إلى حفلة حوريات البحر. دعونا نقيم الإطلالات. اكتبوا في التعليقات أي إطلالة تعجبكم أكثر، كيتي أم كورومي. مرحباً، لقد عدنا. اسمح لنا بالدخول الآن. واو، يا إلهي، ما هذا الجمال. لم أرى أجمل منكم اليوم. بالطبع، تفضلوا بالدخول. أنتم الآن بالتأكيد تلبون قواعد اللباس. لحظة، لا يمكنك الدخول، لديك ساقان. شكرا لمتابعتنا. إذا أعجبكم الفيديو شاركوه مع أصدقائكم. ضعوا إعجاب واشتراك على قناتنا. وأنا أراكم في التحدي القادم. إلى اللقاء.